الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. لا حول. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته يرزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدارين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين خاصة في سوريا وفي غزة وفي فلسطين وفي مرمى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك واحفظنا بما حفظت به الذكر وانصرنا بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا كل دعاءنا. اللهم ربنا تقبل منا هذه المدرسة المباركة. اللهم بارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.